فين مشات المراهقة ديال زمان؟ واش تبدلت الدنيا ولا حنا اللي تبدلنا؟ السلام عليكم، انا كوتش منير. زمان رغم قلة الامكانيات كانت الطفولة كدوز بالبساطة، وكانوا الوليدات كيبان عليهم الرضا والقناعة والنية الزوينة. المراهق كان كيساعد والديه، واقف جنبهم، كيحشم وكيخاف يعصيهم. اما دابا رغم ان كل شيء متوفر، الاكل واللباس والتكنولوجيا وحتى الراحة النفسية، كتلقى بزاف ديال الوليدات خارجين على السيطرة، كيشكيو، ما عجبهم حتى حال، دايرين سن المراهقة شماعة كيعلقوا عليها كل سلوك سلبي. ولكن واش بصح المشكل غير في المراهقين ولا حتى في طريقه التربية ديالنا؟ واش وفرنا لهم كل شيء الا الحدود، الا المسؤولية؟ زمان التربية كان فيها الحزم، الحوار والمشاركة في الهم ديال الدار. ودابا الاباء كيخافوا من دمعه ديال ولدهم وما كيخافوش من انه يكبر بلا قيم. الحل نرجعوا للتربية اللي فيها القرب، فيها الصرامه بالحب والحوار بلا تخويف. نعلموا ولادنا يقدروا ويرضاو ويتحملوا المسؤولية، ماشي غير يطلبوا ويشكيو. شنو الراي ديالكم في هذا الكلام؟ واش كتشوفوا ان المراهقة تغيرت فعلا ولا المشكل في طريقه تربيتنا؟ شاركونا تجاربكم والراي ديالكم في التعاليق، وبارطاجيو هذا الفيديو لكل اب او ام كيعاني من هذه المرحلة.